أهلا بيكم في قناتكم قناة قصص حدثت بالفعل. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصل لكم كل جديد. ويلا بينا نبدأ قصة النهاردة. أيوة يا جميلة، طنط أم أحمد جارتنا بتقول ابن عم أحمد ابنها مهندس قد الدنيا وبيشتغل في الكويت، وهي حكت له عن جمالك وأدبك. ماما انتي بتهزري صح؟ أنا لسه بدرس يا ماما. ماما ما ردتش عليا بس قعدت تبكي وكأنها بتقولي أنا قربت أموت وعايزة أطمن عليكي. وعرفت إن العريس جاي بعد أسبوع. كنت مكتئبة جدا لحد ما جه الميعاد، وكانت المفاجأة جميلة. ولكن أول لما دخلت الصالون كنت باصة في الأرض ومكشرة وبدأ في سري إني معجبهوش. لقيت جارتنا أم أحمد بتقول بسم الله ما شاء الله، تعالي يا جميلة اقعدي جنبي، شايف يا ياسر عروستك حلوة ازاي؟ ومامة العريس قالت تبارك الله جميلة، وهي فعلا جميلة. أنا بقى كان عندي فضول أعرف هو ليه العريس ساكت ويا ترى شكله ايه. لقيت نفسي ببص بطرف عيني، لقيته بيبص عليا، نزلت عيني بسرعة وكانوا بيتكلموا وانا مش سامعاهم اصلا. وفجأة سابونا لوحدنا ودخلوا التلاتة جوه عشان نقعد لوحدنا شوية. واخيرا نتكلم وسمعت صوته. قال لي انتي مكسوفة ليه قوي كده؟ بصيت له وانا بقول لا مفيش حاجة. واول لما عيني جت في عينه حسيت بحاجة غريبة، حسيت إني أعرفه من زمان. ابتسامته كانت ساحرة، لقيت قلبي بيدق ووشي احمر. اتلجلجت في الكلام مش عارفة ايه اللي بيحصل. معقول أحب حد من أول نظرة؟ بعد ما كنت من دقايق بدعي إني معجبوش، بقيت بقول يا سلام لو يحبني أو يشوفني حلوة زي ما هما بيقولوا. قعد يسألني أسئلة ويفتح معايا كلام، وأنا ما كنتش برد غير بهز راسي أو كلمات صغيرة لا مش قوي. بعد شوية مامته وجارتنا وماما جم وقالوا ها ايه الأخبار؟ رد ياسر وقال الظاهر ان دمي تقيل على جميلة. ماما قالت له ليه بتقول كده يا ابني؟ بس هي جميلة بس بتتكسف شوية. أنا ما كنتش عارفة أعمل ايه، لقيت نفسي بقوم وبدخل على جوه من غير أي كلام. بعد لما مشيوا لقيت ماما داخلة عليا وبتحضني وبتقولي شفتي العريس حلو ازاي، وكمان ما شاء الله مستواه المادي حلو جدا، هو ده اللي انا هطمن عليكي معايا يا بنتي. قلت لها بس يا ماما انا كان نفسي ادخل الجامعة واكمل دراستي. قالت لي والله انتي وشطارتك بقى حاولي تقنعيه يوافق تكملي تعليمك بعد الجواز، ما عندك اخوكي محسن اهو خلى مراته تكمل تعليمها بعد الجواز عادي. ها قلتي ايه يا جميلة يا بنتي؟ الناس عاوزين رد. قلت لها طيب يا ماما سيبيني افكر. الصراحة انا ياسر كان عاجبني واستغربت ان صورته ما فرقتش خيالي، بس انا كان نفسي احب واتحب. كان نفسي اروح الكلية واتعرف على شاب واعيش قصة حب رومانسية. بعدها بيومين لقيت ماما بتقولي مامة العريس اتصلت وبتقول انه عاوز يخرج معاكي بره علشان تتعرفوا على بعض اكتر. قلت لها ايه ده لوحدنا؟ ما انا مقدرش اقول لحد ان اخواتك يحضروا ويفشكلوا الجوازة. ايه رأيك اجي معاكي انا وطنط ام احمد ونقعد في اي مكان عام؟ مش عارفة يا ماما اللي تشوفيه. وفعلا ماما ومامته حددوا ميعاد كان في كافيتيريا على النيل، وماما ما جاتش معايا عشان كانت تعبانة، ومامته وجارتنا هما اللي جم معانا. ولما وصلنا قعدوا هما على ترابيزة وانا وياسر على ترابيزة تانية. قال لي انتي عارفة يا جميلة انك اجمل بنت انا شفتها في حياتي؟ قلت له شكرا ربنا يكرمك. ياسر وهو بيبتسم ابتسامته الساحرة برضو مكسوفة. قال لي عارفة يا جميلة أنا اللي شدني ليكي مش جمالك لأ، كسوفك ده ونظراتك البريئة. قعد يحكي لي حاجات كتيرة قوي من أول لما اتولد لحد ما قرر إنه يتجوز ونزل أجازة علشان يشوفني بعد ما طنط أم أحمد حكيت له عني. قال لي أنا فاضل شهر على أجازتي ومش عاوز ردك إلا في نهاية الشهر تكوني عرفتيني أكتر، بس ممكن تاخدي رقمي ونتكلم في التليفون لو ما كانش ده يضايقك. وفعلا في نفس اليوم بالليل لقيته بيتصل بيا وفضلنا نتكلم وانا سعيدة ومبسوطة. اول مرة احب حد، اول مرة حد يكلمني في التليفون، اول مرة حد يحسسني اني انثى.
مش طفلة لسه خايفين عليها. فضلنا نتكلم كل يوم، وكل يوم أتعلق بيه أكتر، وكل يوم عايزة أقول إني موافقة ومش هستنى الشهر، بس مش عارفة أقولها إزاي، وهو صامت مش بيسألني خالص، وكأنه قاصد يعلقني أكتر بيه. وقبل ما الشهر يخلص بيومين لقيت ماما داخلة عليا وبتقولي: جميلة يا بنتي، ياسر ومامته جايين بكرة يقدموا الشبكة ونعمل خطوبة عالضيق كده. خطوبة ايه يا ماما اللي بكرة؟ ازاي يعني؟ يا بنتي، ياسر خلاص اجازته خلصت والمفروض يسافر اخر الاسبوع، وبعدين ما انت اهو كل يوم تتكلموا وبقيتوا زي السمنة على العسل، عايزة ايه تاني بقى؟ قلت لها: طب هو ياسر عارف الكلام ده؟ الله، طبعا يا بنتي، امال احنا هنعمل الخطوبة من وراه؟ قلت لها: طيب يا ماما، مش هنلحق بكرة ازاي؟ قالت لي: يا بنتي سيبيها على الله، انا هروح اتصل باخواتك واقول لهم. اخواتي صحيح يا ماما دول استحالة يوافقوا وهيزعلوا قوي، ما شوفوهوش ولا قعدوا معاه قبل كده. قالت لي: مالكيش دعوة، انا كنت قايله لهم قبل كده ان في عريس متقدم لك وحكيه لهم، وبكره هتبقى قعدة تعارف وقراية فاتحة بالنسبة لهم علشان ظروف السفر بتاعة العريس. سبت ماما وانا مش مستوعبة، هو بكرة انا وياسر هنتخطب؟ طب ليه هو ما يقوليش؟ جريت على التليفون لقيت رسالة منه، أول مرة يبعتلي رسالة زي دي. كانت كلمة واحدة بس: بحبك. مش عارفة ليه دموعي نزلت. حسيت إحساس غريب، أول مرة راجل غير بابا حبيبي يقولي بحبك. أول مرة أحس إني فرحانة وحاسة بالأمان مع راجل تاني غير بابا. قلبي فضل يدق لحد ما لقيت تليفوني بيرن. أيوة، هو ياسر. قال لي: ايه رأيك في المفاجأة دي؟ قلت له: انت ازاي تحدد الخطوبة من غير ما تاخد رأيي؟ قال لي: طب ما انا عارف رأيي. قلت له: يا سلام، طب ايه هو؟ قال لي: قريت الرسالة؟ بقولك ما تغيرش الموضوع يا ياسر. قال لي: بقولك قريت الرسالة؟ قلت له: اه. قال لي: بحبك. وفضلت الكلمة دي آخر كلمة يقولها في نهاية كل مكالمة وكل رسالة يبعتها لي. كنت بروح المدرسة وبرجع وأنا مش بفكر غير فيه، كل ما أبص على إيدي وأشوف دبلته أحمد ربنا إنه حقق لي حلمي وعشت قصة حب، بالرغم من إنه في الأصل جواز صالونات. أيوة، أنا بحب ياسر، بحبه أكتر من أي حاجة تانية في الوجود. عدى السنة ونجحت وجبت مجموع يدخلني كلية كويسة، لكن ياسر أقنعني إني أدخل كلية الآداب وانتساب علشان لما نتجوز وأسافر معاه أعرف أكمل دراستي. وقد كان. نزل ياسر من السفر وكان أجمل يوم في حياتي لما فاجئني ولقيت الباب بيخبط وهو واقف قدام الباب ومعاه ورد وبلالين كتير، ولقيته متصل بإخواتي وجايبهم عشان يحددوا ميعاد الفرح. فرحنا كان يوم مش عادي. ياسر عمل لي كل اللي نفسي فيه أكتر، عمل لي الفرح على يخت في النيل، كنت شبه الأميرات، وهو حبيبي كمان كان أجمل أمير. صحباتي كلهم كانوا بيحسدوني عليه وعلى وسامته وشياكته. بعد الفرح سافرنا على شرم الشيخ وقضينا أجمل أسبوع في حياتنا، كان أحلى من العسل. من كتر السعادة كنت خايفة على ياسر، كان عندي إحساس إنه هيحصل له حاجة. كنت بخاف عليه من كل حاجة، مش عايزاه يسيبني ثانية واحدة. وبعد لما رجعنا من شرم قعدنا مع مامته شوية علشان ما كانش عندنا شقة في مصر، احنا كده مسافرين كمان أسبوع. مامة ياسر كانت ست طيبة قوي وكانت بتتعامل معايا كويس، وماما حبيبتي كانت بتتصل بيا كل يوم تطمن عليا. عدى الأسبوع وسافرنا الكويت، وما كانش هممني حاجة، ولا إني أول مرة أطلع برا مصر، ولا إني هسيب ماما لوحدها. كل اللي كنت بفكر فيه إن نبقى مع ياسر على طول. سافرنا وكل يوم كنت بحبه أكتر، وفكرة إنه هيموت دي بتسيطر عليا قوي. عدى شهرين وبعدها حصل اللي كنت خايفة منه. ياسر مات. ياسر اللي حبيته واتعلق بيه مات واحدة واحدة، بقى إنسان تاني، مش هو اللي عرفته وحبيته. بقى يغيب برا البيت بعد الشغل بالساعات وناسي إني لوحدي في بلد غريبة ومعرفش فيها حد. بقى يرجع من الشغل ما يتكلمش معايا ويفضل ماسك تليفونه بالساعات. في الأول كنت بحسبه بيشتغل، لكن عرفت بعد كده إنه بيعرف بنات ويقول لهم إنه مش متجوز.
ياسر طلع ندل، ولما واجهته زعق وضربني وقال لي أنا كده وأنا حر، هو أنا مقصر معاكي في حاجة؟ ما كنتش عارفة أعمل إيه. أقول لماما طب هتعمل لي إيه؟ دي ممكن تموت من خوفها علي. قررت أتصل بأخويا الكبير، بس لقيته بيقول لي شوفي انتي مقصرة معاه في إيه، خلاه يبص بره. صدمتي في أخويا كانت أكبر من صدمتي في ياسر. أعمل إيه وأنا لوحدي في بلد غريبة، وأنا ماليش ظهر ولا حد ياخد حقي؟ أسكت وارضى بالإهانة والذل ولا أعمل إيه؟ أنا كرهت ياسر وكرهت نفسي لحد ما فكرت إن أنتحر أو حتى أقتله. حياتي معاه اتحولت من أيام كلها حب لأيام كلها ضرب وزعيق، وجالي حالة عصبية. بقى كل ما يجي جنبي أعيط وأصوت. أول مرة افتكر إني بمثل، بس لما الموضوع اتكرر وجاب لي دكتور عرف إن عندي أزمة عصبية، ومع إنه السبب في اللي حصل لي إلا إنه ما استحملنيش وحالتي النفسية ساءت جدا، وهو قرر إنه ينزلني مصر. ماما اتفاجئت بيا بخبط عليها الباب بعد 6 شهور بس من الجواز، جاية بشنطتي ولوحدي. ماما تعبت جدا من زعلها عليا، وفضلت جنبها أهتم بيها. وبعد فترة لقيت حماتي جاية بتقول إني أنا السبب، وإني كنت بعمل حاجات غريبة وبصوت، وإني ممكن أكون ملبوسة، وإن ياسر قد إيه اتعذب معايا وما شافش يوم حلو. أنا سمعت كلامها مع ماما ومعرفتش أرد ولا دافع عن نفسي. كل اللي كنت بفكر فيه إزاي كده؟ هو ممكن يكون في ناس كده بيقلبوا الحقائق ويكدبوا بالشكل ده؟ ماما قالت لها خلاص، زي ما دخلنا بالمعروف نخرج بالمعروف. وفعلا اتطلقت ورجعت الكلية. كانت الحل الوحيد عشان أنسى اللي حصل لي. وفي الكلية ما قلتش لحد إني كنت متجوزة. وبعد 2 لقيت واحد زميلي في الكلية بيطلب إنه يجي البيت ويتقدم لي. هو شاب محترم وشكله مؤدب، وكان بيطلع الأول على الدفعة، بس هو ما يعرفش حكايتي. وكمان أنا مش هقدر أحب تاني، قلبي مبقاش حلم حب ووجع. رحت البيت وأنا بفكر أعمل إيه. أنا لسه صغيرة وماما بقت ست كبيرة مش هتعيش لي العمر كله. هعمل إيه وأنا لوحدي، وإخواتي كل واحد فيهم ملهي في حياته؟ وفي عز ما أنا بفكر أوافق على العريس ولا لأ، تليفوني رن، وكانت المفاجأة رديت على التليفون لقيت ياسر بيقولي سامحيني يا جميلة، أرجوكي تسمعيني، أنا مش عارف أعيش من غيرك. أنا مردتش بكلمة واحدة، قفلت التليفون وقعدت أعيط. ليه تاني يا ياسر؟ راجع تاني ليه وعاوز إيه؟ عاوز تدمرني أكتر من كده إيه؟ ده أنا لسه كنت هفتح قلبي الإيهاب، ليه تفكرني بكل الوجع اللي فات؟ رحت تاني يوم الكلية وقابلت إيهاب وحكيت له على كل حاجة، وقلت له قد إيه أنا اتعذبت. لقيته بيقولي إنه متمسك بيا وعمره ما هيتخلى عني، وإنه هيعوضني عن كل اللي شفته وقاسيته مع ياسر. روحت البيت وقعدت أفكر في إيهاب. أنا مش بحبه ومش حاسة بأي حاجة اتجاهه، ولقيتني برد على نفسي وبقول فيها إيه؟ ما أنا حبيت قبل كده، وإيه اللي حصل يعني؟ كانت أسوأ تجربة ممكن أي بنت تمر بيها. دخلت على ماما وقلت أحكي لها على إيهاب. قالت لي بجد يا جميلة؟ يا رب يا بنتي يعوضك ويسعدك وتبدأي حياة جديدة مع واحد ابن حلال يصونك. قلت لها بس ده لسه طالب يا ماما وما عندوش شقة ومستقبله لسه مش مضمون. قالت لي وإيه يعني يا حبيبتي؟ ما احنا خدنا اللي عنده الشقة ومستقبله مضمون، عملنا بيه إيه يعني؟ خلاص يا ماما ملوش لازمة الكلام ده. قالت لي ربنا يكتب لك كل الخير يا بنتي. قمت ودخلت أذاكر في أوضتي، لقيت نفس النمرة اللي كلمني منها ياسر. كنسلت طبعا ورحت متصلة بإيهاب، كأني بهرب من ياسر في إني أقرب من إيهاب أكتر. أيوة يا إيهاب، عامل إيه؟ قال لي أنا مش مصدق نفسي إنك بتكلميني. قلت له إيهاب أنا مخنوقة. مالك بس يا جميلة؟ فضفضي. قلت له مش عارفة، بس حاسة إني عاوزة أعيط، أنا مش عارفة ليه أنا تايهة كده. لقيته بيقول لي ده طبيعي بعد كل اللي مرتي بيه في حياتك،
بس لازم تنسي وتبدأي حياة جديدة. جميلة أنا بحبك من أول لحظة شفتك فيها. قلت له إيهاب أنا مش بحب الكلام ده. قال لي أنا آسف لو ضايقتك، بس مش قادر أخبي مشاعري، انت بقيتي كل حاجة بالنسبة لي، وأوعدك إني هشتغل ليل ونهار عشان أقرب المسافة اللي بينا. قفلت السكة مع إيهاب وأنا متضايقة، مع إنه إنسان رقيق وطيب. هو أنا ليه بقيت كده؟ هو أنا مش هعرف أحب تاني؟ خلاص صديت من جوه من كتر الوجع. بصيت على التليفون في إيدي، لقيت رسالة من ياسر بيقولي فيها: جميلة أنا عارف إني ظلمتك، بس ربنا انتقم مني. أنا محتاجك يا جميلة، ومش هقدر أعدي اللي أنا فيه ده من غيرك. عمري ما حبيت ولا هحب حد غيرك. بحبك. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصلكوا كل جديد.